بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض دلوقتي بقى اخر جزء في محاضره البيزك امبليفاير ستيجز. زي ما قلنا دي من اهم واطول المحاضرات، طولنا فيها شويه بس كل الكونسبتس اللي فيها مهمه جدا وهنستعملها ان شاء الله كتير قوي طوال الكورس بتاعنا. فاخر جزء كان بيتكلم على ايه؟ كان بيتكلم في الحقيقه على اللارج سيجنال بيهيفير. يعني كل اللي احنا كنا بنعمله ده كنا بنفترض ان السمول سيجنال موديل بتاعنا فاليد، بس يا ترى بقى الامبليفاير هيبيهيف ازاي لو انا عندي لارج سيجنال؟ طب تعالوا نفتكر كده مع بعض الايه اخر اكزامبل شفناه كده. هو كانت اول محاضره خالص. الاكزامبل ده كنت بقول ان انا عندي كومن سورس امبليفاير بسيط، والكومن سورس امبليفاير ده عندي فيه دي سي بايس، وبعد كده سوبر امبوزد على الدي سي بايس الاي سي سيجنال او السمول سيجنال اللي انا عايز اكبرها. الامبليفاير ده الجيم بتاعه هيكون زي ما شفنا بقى بطريقه الجي ام ار اوت اهو. الجيم هيبقى جي ام ار اوت. الجي ام بتاعت الكومن سورس امبليفاير هنا ما عنديش دي جنريشن، فهتساوي تقريبا جي ام او سمول، والار اوت هتبقى هي عباره عن الار دي بارل مع الار نود. فلو انا اهملت الار نود يبقى الجيم بتاعي هيساوي، دي اشاره سالب طبعا هنا اهو، فالجيم بتاعي هيساوي تقريبا ماينس الجي ام في الار دي. ده كده الجيم بتاعي. وقلنا الاشاره السالب دي معناها فيس شيفت، فبالتالي لما بيكون الانبوت بتاعك ماكسيمم بيكون الاوتبوت بتاعك مينيمم والعكس. طيب لو انا مدخل هنا بيك تو بيك فولتج بي في، هيطلع لك في الاوتبوت الفي دي مضروبه في الايه؟ مضروبه في الجيم بتاعك اللي هو الجي ام في الار دي. الحاجه المهمه بقى اللي المفروض ما ننساهاش ابدا هي ان دايما السيجنال بتاعتك بتكون مرفوعه على دي سي. فالسيجنال بتكون تو كومبوننتس. بننسى احنا ساعات الدي سي كومبوننت ده، وبننسى ان احنا في الحقيقه بنعمل سوبر بوزيشن. يعني الفي جي اس ده مش لوحده، لا ده مرفوع على دي سي فولتج. الدي سي فولتج ده اللي هو اللي بيحدد الاوبريتنج بوينت بتاعتك اللي هو ده. فسوبر امبوزد على الدي سي فولتج ده عندك السيجنال ايه؟ عندك السيجنال بتاعتك. نفس الحكايه برضه في الاوتبوت. الفي دي اس ده برضه ليه دي سي ايه؟ ليه دي سي فولتج اللي هو ده، وسوبر امبوزد على الدي سي فولتج ده هتلاقي الايه؟ هتلاقي السيجنال بتاعتك. طب اول سؤال بقى هنساله، السيجنال في الانبوت لو افترضنا ان هي صغيره فعلا سمول سيجنال زي ما احنا شايفين كده اهو، السيجنال في الاوتبوت اتكبرت كبرت، فكده السيجنال ماشي سمول سيجنال. فازاي السمول سيجنال ابروكسيميشن بتاعنا بندعي ان هو فاليد مع ان في الاوتبوت انا عندي لارج سيجنال؟ في الحقيقه ما عنديش سمول سيجنال. اعمل كده بوز وحاول تفكر على الاجابه بتاعه السؤال ده عشان اقرب لك برضو السؤال اكتر. ونفترض ان الجيم بتاعنا اللي هو الجي ام ار دي، ونفترض ان هو بيساوي 10 فور اكزامبل، او الجيم بتاعك بيساوي 10، وانا مدخل هنا في الانبوت بتاعي سيجنال البيك تو بيك فولتج بتاعها وليكن مثلا ب 50 ملي فولت. السيجنال دي بيك تو بيك ب 50 ملي فولت. السيجنال دي هتتضرب في الجيم وتطلع لك هنا في الاوتبوت بيك تو بيك فولتج 500 ملي فولت. انا ممكن ادعي ان ال 50 ملي فولت دي سمول سيجنال. خد بالك ان الاناليسيس بتاعنا اصلا بتاع الجين ده كده ده مبني على السمول سيجنال ابروكسيميشن. طب انا ممكن ادعي ان ال 50 ملي فولت دي سمول سيجنال، لكن هل اقدر ادعي ان ال 500 ملي فولت دي سمول سيجنال؟ نص فولت سمول سيجنال؟ طبعا لا، مستحيل، دي كده لارج سيجنال. فالسؤال تاني بيقول انا هنا عندي في الانبوت سمول سيجنال، ولا افترض انا عندي في الانبوت سمول سيجنال ولكن في الاوتبوت انا عندي لارج سيجنال. فازاي انا عندي في الاوتبوت لارج سيجنال وفي نفس الوقت بستعمل السمول سيجنال ابروكسيميشن وبدعي ان السمول سيجنال ابروكسيميشن ممكن تكون فاليد؟ ازاي نحل الاشكال ده؟ الاجابه على السؤال ده ان انا في الحقيقه بهتم بالسمول سيجنال عند الانبوت. انا ما يهمنيش الاوتبوت في الحقيقه. ليه؟ لان اصلا ايديالي الترانزستور بتاعي الكرنت بتاعه ما بيعتمدش على الفي دي اس اصلا. يعني انا اصلا انا بعمل ليه عملت ترانزستور؟ عشان هو فولتج كنترول كرنت سورس. يعني ايه كرنت سورس؟ يعني حاجه الكرنت بتاعها ما بيعتمدش على الفولت اللي ايه؟ ما بيعتمدش على الفولت اللي عليها. المفروض ان الفي دي اس اصلا ملوش تاثير على الترانزستور. فانا كنت مهتم بان انا اعمل سمول سيجنال ابروكسيميشن في الحقيقه في انهي كاركترستكس؟ في الكاركترستكس بتاعه الكرنت فيرسس الفي جي اس. هي دي اللي انا عملت فيها سمول سيجنال ابروكسيميشن اللي هي الكاركترستكس بتاعت الانبوت سايد في الحقيقه. اما الاوتبوت فايديالي المفروض ان هو اصلا ملوش تاثير على ايه؟ ملوش تاثير على الايه؟ على الكرنت بتاعي وعلى الموسفيت بتاعي. طب هل ده بقى معناه ان الاوتبوت مسموح له ان هو يتغير زي ما هو عايز والكرنت بتاعي او الامبليفاير بتاعي مش هيتاثر خالص؟ لا طبعا. اكيد الكلام ده برضه اكيد الكلام ده ليه حدود. يعني انا هسمح بلارج سيجنال فاريشن في الاوتبوت، بس ده اكيد هيبقى ليه تاثيرات برضه. طب ايه التاثيرات بتاعتي او ايه الليميتيشنز بتاعت الاوتبوت سوينج ده؟ هو ده كده بنسميه مثلا لو انا خدت اكبر قيمه للاوتبوت واصغر قيمه للاوتبوت ده بنسميه البيك تو بيك اوتبوت سوينج او السيجنال سوينج ات ذا اوتبوت. طب السيجنال سوينج ده ايه اللي بيحده؟ رقم واحد من فوق هبقى محدود بمين؟
هبقى محدود بالسبلاي فولتج بتاعي بالفي دي دي، ده كأنه السقف بتاعي كده اهو. لو الاوتبوت عالي عن القيمه دي هيخبط في الايه؟ هيخبط في السقف بتاعي اللي هو الفي دي دي، يبقى انا محدود من فوق بالفي دي دي. طب من تحت انا محدود بايه؟ انا محدود بان الترانزستور ده لو انا اصلا عايزه يشتغل فولتج كنترول كارنت سورس، يبقى انا لازم اعمل له بايسنج في الساتوريشن. ولو عايز اعمل له بايسنج في الساتوريشن يبقى لازم الفي دي اس بتاعي يكون اكبر من ايه؟ يكون اكبر من الفي اوفر درايف. يبقى بالتالي انا المينيمم فاليو بتاعتي هتبقى محدوده بمين؟ هتبقى محدوده بقيمه الفي اوفر درايف. خد بالك الفي جي اس ماينس الفي ثريشولد دي هي الفي اوفر درايف بتاعتنا. يبقى من تحت هبقى محدود بالفي اوفر درايف، ومن فوق هبقى محدود بالايه؟ بالفي دي دي. فبالتالي هيكون الماكسيمم سيجنال سوينج بتاع الاوتبوت في الحاله دي بيساوي ايه؟ هيساوي الفي دي دي ماينس الفي اوفر درايف. طب تعالوا نفكر تاني بقى. انا هنا فارض ان انا عندي سمول سيجنال عند الانبوت. طب ايه الباوند بتاعت السمول سيجنال دي؟ يعني الرقم اللي انا قلته 50 ملي فولت ده اعرف منين هو سمول سيجنال ولا هو لارج سيجنال؟ في الحقيقه لو انت عايز تعرف ممكن تجيبها بطريقه كده يعني باي انتويشن، حاجه ابروكسيميت فيري رف. ممكن تجيبها باي اناليسيس. لو عايز اجيبها باي اناليسيس اعمل ايه؟ روح عوض بقى في المعادله الاصليه، يعني ما تعملش السمول سيجنال ابروكسيميشن، روح حل المعادله دي بالسكوير لو. يعني حل الامبليفاير ده بالسكوير لو، استعمل السكوير لو بتاع الايه؟ بتاع الماسفيت اللي هو النون لينير موديل بتاع الماسفيت. هيطلع لك طبعا ان الجين بتاعك في الحقيقه هو نون لينير فانكشن. طب روح بقى شوف امتى ايه الكونديشن اللي عنده النون لينير فانكشن دي اقدر اهمل الجزء النون لينير اللي فيها واعتبر ان انا عندي لينير ايه؟ واعتبر ان انا عندي لينير جين. هتلاقي الاناليسيس في الحقيقه موجود بالتفصيل في الريفرنس بتاع سيدر سميث. هيطلع لك في الاخر ان الكونديشن بتاعك في الكيس دي في الامبليفاير ده ان الامبليتيود بتاعك يكون اصغر من 2 في الفي اوفر درايف. خد بالك القيمه دي كده هي الايه؟ هي الفي اوفر درايف، والفي على 2 ده اللي هو الايه؟ اللي هو الامبليتيود بتاعك. انت البيك تو بيك بيساوي كام؟ بيساوي في، فالفي على 2 هو الامبليتيود. فعشان تبقى السمول سيجنال ابروكسيميشن فاليد في الكيس دي لازم يكون الامبليتيود بتاعك اصغر بكتير من ضعف الاوفر درايف فولتج. لو انت عايز بقى حاجه كده ابروكسيميت فاليو او رف فاليو، فتقدر تقول ان انت محتاج يبقى الدلتا في جي اس بتاعك، التغير اللي بيحصل على الفي جي اس، يكون اصغر من كتير من الاوفر درايف. يعني دي حاجه ممكن تستعملها كرف استيميشن في الايه؟ في المسائل بتاعتك. طب تعالوا كده نفتكر مع بعض حاجه مهمه، ان كنا قلنا قبل كده ان الار اس لو انا زودتها بتعمل لينيرايزيشن للامبليفاير. طب يا ترى بتعمل لينيرايزيشن ليه؟ في الحقيقه بتعمل لينيرايزيشن لان وقتها الفولتج اللي انا مدخله في الحقيقه مش كله هيظهر على الفي جي اس. يعني ده كده تعالى نسميه بقى الفي ان دلوقتي، في ان سمول ليترز. هل الفي ان سمول ليترز واعتبر ان انا عامل سوبر بوزيشن فخلاص الغي الدي سي سورس بتاعي كده اهو، هل الفي ان كله هيترجم لفي جي اس سمول؟ لا طبعا. ليه؟ هيبقى في جزء من الفي ان هيروح لفي جي اس وجزء هيروح كدروب على ايه؟ جزء هيروح كدروب على الار اس. فبالتالي الجزء اللي هيروح هنا على الفي جي اس هيبقى جزء صغير اصغر من الفي ان بتاعي. خد بالك الجزء ده هو اللي هيعمل لي النون لينياريتي في الحقيقه. الدلتا في جي اس، التغير في الفي جي اس هو اللي بيعمل لك النون لينياريتي. فهنا جزء من الفولتج هيروح على الار اس، وكل ما الار اس تبقى كبيره كل ما جزء اكبر من الانبوت فولتج بتاعي يروح على مين؟ يروح على الار اس. فبالتالي ده هيقلل النون لينياريتي بتاعه الامبليفاير. طب واحد هيقول لي برضو طب هو فين بقى النون لينياريتي دي؟ عايزين نفهم النون لينياريتي دي جايه منين؟ النون لينياريتي جايه من ان الجي ام نفسها اللي هي بتاعت الجين دي فانكشن في الفي انبوت. تعالى نشيل ار اس كده بقى ونشوف الايه؟ ونشوف الكيس بتاعتنا تاني. نشيل ار اس، هرجع تاني للكيس بتاعت ان الجين بتاعي بيساوي جي ام في ار دي، وارجع ارسم لك الانبوت كاركترستكس عشان افكرك في الحقيقه. خد بالك ان الفي ان بتاعنا في المساله دي ما هو الا الفي جي اس، والكاركترستكس بتاعت الكرنت بتاعي مع الفي جي اس ان الكرنت بزيرو لحد لما اوصل للفي ثريشولد، وبعد كده الكرنت هيبقى جيفن بالايه؟ بالسكوير لو. ايه هي الجي ام؟ لو انا عند اوبريتنج بوينت معينه فالجي ام هي السلوب في الحقيقه. السلوب ده كده هو الايه؟ هو الجي ام. طب لما يحصل بيرتربيشن في السيجنال بتاعتي عماله تتغير، السيجنال في جي اس عمال يتغير بالشكل ده. خد بالك لما السيجنال بتتغير اللي هو الرسمه اللي احنا شايفينها هنا، ده معناه ان الفي جي اس بتاعي ايه؟ الفي جي اس بتاعي بيتغير. معناها ان الاوبريتنج بوينت بتاعتي دي عماله تتحرك فوق وتحت. لما تتحرك فوق وتحت السلوب ثابت ولا بيتغير؟ السلوب بيتغير طبعا. فبالتالي الجي ام ايه؟ الجي ام بتتغير. فالجي ام في الحقيقه هي فانكشن في الايه؟ هي فانكشن في الانبوت. فبالتالي الجين بتاعك اللي هو الجي ام ار دي ده كده اهو هو كمان فانكشن في الايه؟ هو كمان فانكشن في الانبوت. فبالتالي انا عندي نون لينير جين. الجين بتاعي هيكون ايه؟
هيكون نون لينير. او بالحقيقه حتى لو بصينا عليها بالمعادلات، احنا لما جبنا الاكسبريشن بتاع الجي ام، لما جبنا التفاضل، طلع معانا ايه؟ طلع معانا ان الجي ام في الحقيقه فانكشن في، ممكن تكتبه كفانكشن في دبليو اوفر ال والفي اوفر درايف. فلما بغير الفي جي اس ده معناه انا بغير في الفي اوفر درايف، فمعناه ان الجي ام بتتغير، فده هو اللي بيديك النون لينياريتي في الجين بتاعك. طبعا خد بالك بقى النون لينياريتي دي هتترجم في الحقيقه الديستورشن في الجين، يعني هيبقى الاوت بتاعك ديستورتد، يعني مش هيطلع تريانجلر بالشكل ده، هيطلع حاجه ايه؟ هيطلع حاجه ديستورتد شويه. فده معنى ان انا هيبقى عندي نون لينياريتي، ده بنسميه نون لينير ديستورشن. هي ديستورشن نوعين، ده كده اللي حصل دلوقتي بنسميه نون لينير ديستورشن. لو بصيت عليه من وجهه نظر الفريكونسي دومين، يعني لو انا مدخل ساينوسويدال بدل ما انا مدخل مثلا الايه، بدل ما انا مدخل تريانجلر ويف كده، لو انا مدخل ساينوسويدال عند اف نوت على الامبليفاير اللي هو نون لينير ده، اللي هو الجين بتاعي فانكشن في الفي انبوت، هيطلع لك هنا بقى هيطلع لك تون عند اف نوت، وهيطلع لك تون عند 2 اف نوت، وهيطلع لك تون عند 3 اف نوت. ده بنسميه هارمونيك ديستورشن، انه مش بيطلع بقى الفاندامنتال وبس، بيطلع الفاندامنتال اللي كانت داخله عند الانبوت ومعاها الهارمونكس بتاعتها 2 اف نود و3 اف نود و4 اف نود. ده بنسميه هارمونيك ديستورشن، وده احد انواع النون لينير ديستورشن. لو انت بقى رحت للطريقه الصعبه بقى وعوضت في الحقيقه عن الكرنت بتاع المصفت بالسكوير لو، وحاولت تحل المساله في اللارج سيجنال زي ما قلت لكم محلوله بالتفصيل في الريفرنس لو حد عايز يبص عليها، ورحت رسمت الاوتبوت كاركترستكس اللي هي الفي دي اس اللي هو الفي اوت. خد بالك ان الفي دي اس هنا هو الفي اوت، والفي جي اس في الحقيقه هو الايه؟ هو الفي ان. فرحت رسمت الترانسفير كاركترستكس بتاعت الدايره. الترانسفير كاركترستكس ان انا ارسم الفي اوت فيرسس الفي ان، هيطلع لك الكيرف اللي انت شايفه ده. طب انا ما يهمنيش في الحقيقه ان انت تروح تعمل اناليسيس وتروح تجيب الكيرف ده، لان حتى لما تعمل اناليسيس هتستعمل السكوير لو اللي هو اصلا مش اكيوريت، فيعني مش هيديك في الحقيقه نتيجه مفيده قوي. بس اللي يهمني اكتر من كده ان احنا نحس بالكيرف، نفهم الكيرف، نقدر نجيب الكيرف ده باي انسبكشن في الحقيقه. طب ازاي نجيبه باي انسبكشن؟ تعالوا نفكر مع بعض كده اهو. الاول، طول ما الفي جي اس اصغر من في ثريشولد اللي هي المنطقه دي، انا المفروض المصفت بتاعي اوف. المصفت اوف معناها ان الكرنت اللي ماشي الاي درين هيساوي كام؟ هيساوي زيرو. يبقى الفولتج دروب اللي على المقاومه هيساوي كام؟ هيساوي زيرو. يبقى وقتها الفي اوت هيساوي كام؟ هيساوي الفي دي. خد بالك انا شغال لارج سيجنال دلوقتي، محدش يقول لي الفي دي شورت سيركت، انا شغال دلوقتي لارج سيجنال، ما ينفعش اعمل سكوير بوزيشن اصلا، شغال بالسكوير لو. يبقى هيبقى عندي هنا الفي اوت بيساوي الفي دي اهو بالشكل ده كده اهو. طب وبعدين اول ما اعدي الفي ثريشولد، اول ما كروس الفي ثريشولد، هيبدا الكرنت بتاعي يكون مصفتي كوندكت، فهيبدا الكرنت يزيد. لما الكرنت يزيد فالفولتج دروب اللي على ريزيستنس تعالى نسميه في ار دي، هيبدا الفي ار دي يزيد. لما الفي ار دي يزيد يبقى الفي اوت هيحصل له ايه؟ هيقل. فهلاقي ان الفي اوت بتاعي عمال يقل، الفي اوت عمال يقل يقل يقل. طب لحد امتى في الحقيقه؟ لحد لما يحصل بقى كونديشن مهم جدا جدا. الكونديشن ده هو ايه؟ هو ان المصفت بتاعي يخرج بره الساتيوريشن. امتى المصفت هيخرج بره الساتيوريشن؟ لما زي ما اتفقنا لما الفولتج ده بقى يبقى اصغر من الفي اوفر درايف. طب الفولتج ده اللي هو اصلا الفي اوت، فلما اوصل لقيمه الفي اوفر درايف اللي هي النقطه رقم بي دي، هلاقي هو لسه، خد بالك لسه برضو الفي اوت بيقل، بس هيقل بسلوب صغير. هيقل الاول كان بيقل بسلوب كبير، دلوقتي بيقل بسلوب صغير. لا طب ازاي دي اجيبها باي انسبكشن بقى؟ الإجابة على السؤال ده في الحقيقة إن إحنا محتاجين بقى نربط ما بين اللارج سيجنال أوبريشن وبين السمول سيجنال أوبريشن. وخد بالك إن السلوب أصلا بتاع الكيرف ده ما هو إلا الفولتج جين بتاعي. السلوب هو السمول سيجنال فولتج جين اللي إحنا كنا بنحسبه. على طب وليه برضه تفرق إيه؟ دلوقتي لو أنا واقف عند الأوبريتنج بوينت بتاعتي اللي أنا كنت راسمها في السلايد اللي فاتت، كنت مدخل أهو سمول سيجنال سوبر امبوزد على الدي سي، كان بيطلع لك الفي أوت متكبر أهو بالشكل ده اهو. السلوب ده هو الايه؟ هو الفولتج جين. طب ليه لما دخلت هنا في التريود، خد بالك انا هنا عشان المصفت شغال في الساتيوريشن، هنا المصفت بتاعي خلاص دخل في الايه؟ دخل في التريود. طب هتقولي هو الجين اصلا بيساوي ايه اللي هو السلوب؟ اقول لك الجين بيساوي الجي ام في الار دي. الار دي هل بتتغير لما بغير البايس بوينت؟ لا، الار دي ما بتتغيرش. بس خد بالك بقى انا عايز ابقى دقيق، الجين ار دي بارل مع ايه؟
بارلل مع ار نود. طب لما ادخل في التريود ايه اللي بيحصل لما ادخل في التريود؟ لما تدخل في التريود الجي ام بتقل جدا والار نود بتقل جدا. في الحقيقه الاثنين بيقلوا، الجي ام بتقل والار نود بتقل. معنى ان الجي ام قلت والار نود قلت معناها ان الجين هيحصل له ايه؟ معناها ان الجين هيقل. طب لما الجين يقل يبقى السلوب بتاعي هيحصل له ايه؟ يبقى السلوب بتاعي برضه هيقل. عشان كده انا عندي هنا سلوب كبير وعندي هنا سلوب صغير. وده يجاوب لنا بقى على سؤال هو انا اصلا ليه بهتم ان انا بايس المصفت بتاعي في الساتوريشن؟ عشان بايس المصفت في الساتوريشن بيديك جي ام كبيره وبيديك ار نوت كبيره، فاقدر اجيب جين كبير، اقدر استعمل الامبليفاير بتاعي في عمليه الامبليفيكيشن، في عمليه التكبير. وبرده الكيرف بتاعنا ده بيجاوب لنا على السؤال بتاعنا هو ان انا ليه استحملت ان انا عندي لارج سيجنال في الفي اوت؟ عشان لارج سيجنال في الفي اوت زي ما انت شايف كده تاثيرها ضئيل على السلوب بتاعك، السلوب بتاعك تغييره ضئيل مع الايه؟ مع التشينج بتاع الفي اوت. ويمكن الكلام ده ما بقاش فاليد قوي في الايه؟ في المودرن تكنولوجيز. بسبب ايه؟ بسبب في الحقيقه ان الار نود بتعتمد بشده دلوقتي على الفي دي اس. فلما الفي اوت بتتغير هتلاقي ان الار نود بتتغير بشده، فهتلاقي ان الجيم بتاعك بيتغير والاسلوب بتاعك هو كمان بايه؟ الاسلوب بتاعك هو كمان بيتغير. ممكن برضو واحد يسأل بقى سؤال يقول هو ازاي احنا بنقول ان الكرنت عمال يزيد كل ما ازود الفي جي اس؟ هل ده معناه ان الكرنت في التريود هيكون اكبر من الكرنت في الساتوريشن؟ مش ده عكس اللي احنا كنا بنقوله؟ مش احنا بنقول ساتوريشن كرنت هيبقى اكبر؟ اقول لك لا، الكلام ده ساتوريشن كرنت اكبر لو انا مثبت الفي جي اس. يعني لو انا برسم الكاركترستكس كده اللي هي الاي درين فيرسس الفي دي اس، وقلت لك انا هيكون عندي كيرف مثلا بالشكل ده، الكرنت بتاعي هيكون اكبر حاجه وانا في الساتوريشن. ده لو انا شغال عند في جي اس معين، في جي اس كونست، لكن انا مش عامل كده هنا. الاكس اكسس هنا معناه ايه؟ معناه ان انا عمال ازود الفي انبوت، بزود الفي انبوت يعني عمال ازود في الايه؟ عمال ازود في الفي جي اس بتاعي بقى لارج سيجنال. امال ايه اللي يوصف المعادله بتاعتنا هنا اهو؟ اللي يوصف المعادله في الحقيقه حاجه بقى المفروض تكون خدتها في الايه؟ في الكورسات بتاعت البيزك سيركتس. كنا بنعمل كي في ال هنا اهو كده ونطلع حاجه اسمها اللود لاين. اللود لاين ده كان اللي هي الكي في ال ايكويشن عند الاوتبوت. فلو رسمت الاي في كاركترستكس بتاعت المصفت بتلاقي في الحقيقه ان اللود لاين او حاسم كده الاي في كاركترستكس، بتلاقي ان اللود لاين ايكويشن في الحقيقه شكلها عامل كده اهو. دي شكل اللود لاين ايكويشن. فانت في الاول شغال في اوبريتنج بوينت وليكن مثلا هنا اهو، وبعد كده عمال تتحرك بالشكل ده كده كل ما تكبر الفي جي اس. خد بالك الفي جي اس هنا عمال يكبر، لما انا ماشي في الاتجاه ده بكبر الفي جي اس، فبتنتهي عند اكبر كارنت هيكون موجود فين؟ هيكون موجود عند اكبر في جي اس وعند اصغر ايه؟ وعند اصغر في دي اس في الحقيقه. هنا هخرج بره الايه؟ هخرج بره طبعا الايه؟ ساتوريشن وادخل في التريود. كده دخلت في الايه؟ في التريود. فانت بتبدا في الساتوريشن لو افترضت النقطه دي في الساتوريشن فور اكزامبل، وبتنتهي في الاخر في التريود بكارنت ايه؟ بكارنت اكبر. دي كده ساتوريشن وده كده تريود، لان انا مش مثبت الفي جي اس. انا كل مره عمال اكبر الفي جي اس بتاعي فكني عمال انط من كيرف للايه؟ عمال انط من كيرف للتاني. قبل ما نسيب بقى الدايره دي انا عايز برضو اكتب الجيم بتاعها بطريقه مختلفه شويه، برضو هتديك ايه؟ انتويشن زياده كده وفهم زياده اللي بيحصل في الدايره. الجيم بتاعي وليكن اهو جي ام في الار دي. جي ام في الار دي، الجي ام اقدر اكتبها ان هي عباره عن 2 اي دي على في اوفر درايف. الكلام ده اضربه في الار دي، يبقى الكلام ده بيساوي ايه؟ الكلام ده خد بالك الاي دي في الار دي ده عباره عن الفولتج دروب اللي على الريزيستنس في الحقيقه، ده الفولتج دروب اللي على الريزيستنس. يبقى هيديك ان الجين 2 في الفولتج دروب اللي على الريزيستنس مقسوم على الفي اوفر درايف. يبقى الجين في الحقيقه هو عباره عن الريشيو بين تو فولتجز، ما بين الفولتج دروب اللي على الريزيستنس وما بين الاوفر درايف ايه؟ وما بين الاوفر درايف فولتج. طب بكده نسال سؤال، هل كل لما ازود بقى الفولتج دروب اللي على الريزيستنس الجين بتاعي هيزيد؟ اقول لك هو الجين بتاعك هيزيد، بس انت هتقع في مشكله ان انت لو زودت قوي الفولتج دروب اللي على الريزيستنس ده معناه ايه؟ معناه انت بتصغر الفولتج على المصفت، فمعناه ان المصفت بيقرب من ايه؟ بيقرب من التريود، هيخرج بره ساتوريشن. في الحقيقه اكبر جين هتاخده هيكون لما المصفت ده يكون بايسد عند الايدج اوف ساتوريشن. لما يكون هنا عندك اكبر فولتج معناه ان ده خلاص عند الايدج اوف ايه؟ عند الايدج اوف ساتوريشن. بالتالي ما عندكش مكان يحصل سيجنال سوينج، لان لو حصل سيجنال سوينج النيجاتيف سوينج هيخرجك بره الايه؟ هيخرجك بره الساتوريشن. طب تعالوا نمسك بقى الموضوع from another perspective، المره دي بقى من الريفرنس بتاع رزاوي، عشان الدايره دي فهم الكومن سورس امبليفاير من الحاجات المهمه ليك برضو، عشان ايه؟ يبقى متاسس على اساس قوي. دي نفس الكاركترستكس على فكره احنا كنا لسه شايفينها اهو، ان لما يكون الفي ان صغير هو اصغر من الفي ثريشولد الكرنت بزيرو، فالفي اوت بيساوي الفي تي دي. لما كبر الفي ان هيبدا الفي اوت يقل، الاول هيقل بسلوب كبير وبعد كده يقل بسلوب صغير. امتى السلوب هيبقى صغير؟ لما اخرج بره الايه؟ لما اخرج بره الساتوريشن. انا هنا كده رحت خلاص في الايه؟ رحت خلاص في التريود.
عند النقطه دي كده انا عند الايدج اوف ايه؟ عند الايدج اوف ساتوريشن. زي ما قلنا الايدج اوف ساتوريشن ممكن تجيبه بطريقتين، يا اما اقول لك ان الفولتج ده بيساوي الفي اوفر درايف، يا اما اقول لك ان خلاص حصل الشانل اتكونت عند الدرين ما بقاش فيه بينش اوف، ما بقاش فيه بينش اوف، معناه ان الفولت ده بقى بيساوي ايه؟ بقى بيساوي في ثريشولد اللي هو الكونديشن المرسوم عندك هنا اهو. اهو ان الفولت بتاع الجيت، خد بالك معنى ان الفولت ده يكون بيساوي في ثريشولد، يعني الجيت الفولت بتاعها اكبر من الدرين بمقدار في ثريشولد. عشان كده هنا لما جه رسمها هو رسم الجيت طالعه لفوق كده، طالعه لفوق ليه؟ عشان الفولت بتاعها كبير. فالفولت ده كده لما يساوي في ثريشولد ده معناه خلاص ان المصفت خرج بره الايه؟ خرج بره الساتوريشن. زي ما واضح عندنا برضو اهو الجين بتاعك اللي هو السلوب، ما تنساش ان الجين هو السلوب. السلوب فانكشن في الفي انبوت، وبالتالي ده عباره عن نون لينير جين. ولو كتبنا الايكويشن الجين هو الجي ام في الار دي، في النون لينيرتي في الايكويشن دي جوه الجي ام. الجي ام نفسها هي فانكشن في الفي انبوت. طب الجي ام هي ايه؟ الجي ام هي تفاضل الاي درين فيرسس الفي جي اس. لو جينا نرسم الكاركترستكس تاني اهو، الكاركترستكس دي مهمه جدا، الحاجات دي كلها المفروض تكون موجوده عندك، يعني متخزنه من غير اي مجهود تقدر انت تستدعيها. اهو ادي الكاركترستكس بتاعتي. هنا السلوب بكام؟ السلوب بزيرو، ففي الريجن دي في الحقيقه الجي ام بتاعتك بتساوي ايه؟ بتساوي صفر. فلو جيت ارسم الجي ام اهو بتساوي صفر لحد لما اوصل لايه؟ لفي ثريشولد. طب وبعد كده اهو هيبقى الجي ام ليها قيمه. خد بالك الكوادراتيك ده كده كل ما بطلع لفوق كل ما السلوب بتاعك بيزيد في الحقيقه. كل ما بطلع لفوق السلوب بتاع الكوادراتيك بيزيد، فبالتالي هتلاقي ايه؟ هتلاقي ان الجي ام هنا اهو بتزيد مع مين؟ بتزيد مع الفي ام. لو عايز تكتبها بصوره الايكويشنز اهو ادي الاي درين السكوير لو ميو سي اوكس على 2 دبليو اوفر ال في الفي اوفر درايف تربيع. لما فاضل الكلام ده عشان احسب الجي ام، الجي ام ما هي الا التفاضل، فاضل الكلام ده بالنسبه للفي جي اس اللي هو التفاضل بالنسبه للاوفر درايف، التربيع ده هينزل هيطير مع الاثنين هيديك ميو سي اوكس دبليو اوفر ال في الفي اوفر درايف. دي علاقه لينير اهي، كل ما الاوفر درايف هيزيد كل لما الجي ام هتزيد. ادي العلاقه اللينير اهي، كل ما الاوفر درايف هيزيد الجي ام هت ايه؟ الجي ام بتاعتك هتزيد. لحد امتى؟ لحد لما اوصل عند البوينت ايه. اشمعنى البوينت ايه؟ عند البوينت ايه هخرج بره الايه؟ هخرج بره الساتوريشن. خرجت بره الساتوريشن المعادله دي اصلا حضرتك ما بقتش فاليد، الكلام ده خلاص ما بقاش فاليد، وهتلاقي ان الجيم بتاعتك بقى هيرجع يحصل لها ايه؟ هيرجع يحصل لها ديجراديشن اهو بالشكل ده. الجي ام هتقل في التريود ريجن، اكبر جي ام موجوده في الساتوريشن. دخلت في التريود هنا اهو تبدا الجي ام بتاعتك تقل. عشان كده احنا بنقول بقى ان اكبر جين هيكون موجود عند اكبر جي ام. واكبر جي ام موجوده فين؟ موجوده لما يكون الترانزستور عند الايدج اوف ساتوريشن، النقطه دي الحد الفاصل ما بين الساتوريشن والايه؟ بين الساتوريشن والتريود. بس مشكله النقطه دي زي ما اتفقنا ان وقتها هيكون الفي اوت بيساوي في اوفر درايف، فبالتالي مش هيبقى عندك سيجنال سوينج، مفيش افيلابل سيجنال سوينج هنا اهو. ليه؟ لان النيجاتيف سوينج هيخلي لك الترانزستور ده خرج بره ساتوريشن اصلا. طب بالنسبه بقى للكرنت، لو انا عايز ارسم الكرنت لحد الفي ثريشولد الكرنت تقريبا بزيرو. بعد كده كل ما الفي ان بيزيد الكرنت بتاعي هيزيد. الاول كوادراتيكالي، الكرنت بيزيد كوادراتيكالي اللي هي علاقه الايه؟ اللي هي علاقه المصفت كوادراتيك ريليشن، لحد برضه لما اخرج بره الساتوريشن. ما اخرج بره الساتوريشن هيبدا الكرنت يكمبريس بالشكل ده لحد لما يوصل لاكبر قيمه ممكنه اللي هي الفي دي دي ار دي. طب اشمعنى؟ ايه السبب في كده؟ السبب في كده ان انا الدايره بتاعتي ايه؟ تعالى نرجع للدايره تاني اهو. كل لما بكبر الفولتج المفروض ان الكرنت بيكبر، الكرنت ده بيكبر والفي اوت بيصغر. اصغر قيمه ممكنه اللي في اوت هتساوي كام؟ التيميتلي عمره ما هينزل، اقصى حاجه هيوصل للصفر. طب لما يوصل للصفر هيبقى عندك اكبر كرنت وقتها، فاكبر كرنت هيساوي اومز لو بقى في دي دي على ايه؟ في دي دي على ار دي. فده هو اكبر كرنت ممكن ايه؟ ممكن توصل له. ببدا الاول باكسبانسيف كاركترستكس ده كوادراتيك ريليشن، بعد كده ابدا كومبريس والكرنت مش هيزيد عن في دي دي على ار دي. لما تيجي تعمل بقى سيموليشن ممكن تلاقي ريزلتس مختلفه شويه، عشان احنا هنا اهملنا الار نود. المفروض في الحقيقه اقول ان الجيم بتاعي هو الار دي باراليل مع الايه؟ باراليل مع الار نود. طب الار نود هيكون تاثيرها ايه؟ زي ما كنا شرحنا قبل كده. لو جيت رسمت بقى الكاركترستكس، انا رسم بقى لما تشوف الار نود ترسم الكاركترستكس الثانيه اللي هي الاي درين فيرسس مين؟ الاي درين فيرسس الفي دي اس. تعال نشوف كده الكاركترستكس دي بتقول لك ايه. السلوب ده هو 1 على ار نود. هنا السلوب صغير، سلوب صغير، يبقى هنا ار نود كبيره قوي. كل لما بمشي كده كل لما السلوب بيحصل له ايه؟ بيكبر. لما السلوب بيكبر يبقى ار نود بيحصل لها ايه؟ بتصغر. طول ما انا ماشي على الكيرف ده كده اهو، طول ما انا بقرب من التريود الار نود عماله تصغر معايا. فبالتالي وانا عند الايدج اوف ساتوريشن فور اكزامبل هلاقي ار نود صغيره، لما تخش جوه التريود السلوب كبير قوي.
ستوب كبير قوي، وار نود هنا هتبقى ايه؟ ار نود هتبقى صغيره قوي، ار نود صغيره قوي، ده هيخلي لك الجين بتاعك ايه؟ هو كمان صغير قوي قوي. فارجو بقى ان كده يكون عندنا فهم شويه عميق للايه؟ الكومن سورس امبليفاير. وتعالوا بقى نطبق الكلام ده برضو على سيركتس ثانيه. لو انا عندي دايره زي دي هي زي الكومن سورس بالظبط، الفرق بس ان انا حطيت هنا اكتيف لود بدل الار دي. يعني دي الار دي بتاعتي عباره عن اكتيف لود، زي ما اتفقنا ده بايس فولتج، ده كده جراوند وده كده جراوند، يبقى كده الفي جي اس بزيرو، ده كده سورس اوف، يبقى في الحقيقه الار دي عباره عن ايه؟ عباره عن ار نود. اقدر اشيل ده كده كله واحط مكانه ايه؟ واحط مكانه ار نود. طيب لو انا عايز ابص برضه من وجهه نظر لارج سيجنال دلوقتي، ايه الافيلابل سيجنال سوينج بتاع الاوتبوت؟ ايه السوينج المسموح بيه للاوتبوت؟ اشوف الاوتبوت ايه السقف بتاعه وايه الارض بتاعته. يعني كأن الاوتبوت ده دلوقتي كأنه واحد واقف على ايه؟ كأنه واحد واقف على كرسي كده اهو. ده الاوتبوت بتاعي. ممكن يتحرك في مسافه معينه ما بين ارتفاع الكرسي وما بين السقف، هو ده الافيلابل رينج اللي هو ممكن يتحرك فيه. طب ارتفاع الكرسي ده اللي هو ايه؟ اللي هو انا لازم الترانزستور اللي تحتيه ده لازم اسيب له في اوفر درايف، فارتفاع الكرسي هيكون في اوفر درايف 1. طب والسقف بتاعي هل هو الفي دي دي؟ لا، في الحاله دي بقى السقف بتاعي مش بيساوي الفي دي دي. ليه مش بيساوي الفي دي دي؟ لان انا عندي فوق مصفت عايزه يشتغل في الساتوريشن برضه، عايزه يشتغل كارنت سورس، خد بالك ده هو الكارنت سورس اللي كنا بنتكلم عليه لما كنت بقول لك عايز ابايس بكارنت سورس. هو في حاجه عندي اسمها كارنت سورس؟ الكارنت سورس ده اصلا عباره عن ايه؟ عباره عن مصفت، عباره عن ترانزستور في الحقيقه. تمام؟ فانا عايز ده يشتغل في الايه؟ الساتوريشن، يبقى لازم برضه ده يكون عليه بايس فولتج بيساوي في اوفر درايف 2. يبقى بالتالي السقف بتاعي هيكون تحت الفي دي دي، يبقى كنا عندي نجفه كده تحت السقف اهو، ده السقف اللي هو الفي دي دي، بس السقف اللي انا هخبط فيه في الحقيقه ما هواش الفي دي دي، ده الفي دي دي ماينس في اوفر درايف 2. يبقى الافيلابل سيجنال سوينج بالنسبه لي اللي انا مسموح لي بقى ان انا اتحرك فيه هيبقى هو الرينج ايه؟ هيبقى هو الرينج ده. الرينج ده بيساوي ايه؟ طبعا تحت ده الجراوند، ده كده الجراوند زيرو فولتج، دي الارض اللي عليها الكرسي. هيبقى بيساوي كام؟ هيساوي في دي دي ماينس في اوفر درايف 1 ماينس في اوفر درايف 2. لو افترضت ان هما الاثنين بيساووا بعض في السمبلسيتي يبقى في دي دي ماينس 2 في اوفر درايف. ده المينيمم بتاعي اهو، وده الماكسيمم بتاعي اهو زي ما شرحنا. طب تعالوا نطبق برضو التفكير اللي هو بتاع اللارج سيجنال على ستيج ثانيه بقى غير الكومن سورس، وليكن الكومن درين. احنا عارفين ان الكومن درين قلنا ان انا بستعمله كبفر، معنى زي ما قلنا بستعمله كبفر ان انا لو انا عندي جين ستيج بالشكل ده بخليها تشوف ار ان كبيره وبروفايد هنا ار اوت ايه؟ ار اوت صغيره. ده الابلكيشن بتاع كومن درين كبفر. ده كومن سورس احط وراه كومن درين عشان ياكت از ايه؟ ياكت از بفر. في اللارج سيجنال في الحقيقه كومن درين ليه استعمال تاني. الاستعمال الثاني ان هو بيعمل لك في الحقيقه ليفل شيفتنج. يعني ايه ليفل شيفتنج؟ تقول لي هو ليه ليفل شيفتنج؟ مش الفي اوت بيساوي الفي ان؟ يعني لو انا عندي كده كومن درين، تعالى نرسمه لوحده كده اهو، انا عندي كده كومن درين امبليفاير بالشكل ده، مش انت قلت لي ان هو سورس فولور وان الفي اوت بيفولو الفي ان والفي اوت بيساوي الفي ان؟ طبعا الكلام ده من ناحيه السمول سيجنال صح، من ناحيه اللارج سيجنال غلط تماما. مستحيل يكون الفي اوت بيساوي الفي ان. ليه مستحيل من اللارج سيجنال؟ اقول لك لارج سيجنال يبقى اشتغل بقى لارج سيجنال، حط لي هنا الفي جي اس، مش ده اون ترانزستور وعليه في جي اس، يبقى اعمل لي كي في ال بقى، اعمل لي كي في ال. خد بالك طبعا الانبوت سورس ده هو في الحقيقه اكني عندي سورس اهو بالشكل ده، اكني عندي انبوت سورس بالشكل ده. اعمل لي كي في ال عشان تجيب لي الفي اوت. هعمل كي في ال كده اهو، لما اعمل كي في ال كده اهو يبقى الفي اوت هيساوي ايه؟ يبقى الفي اوت هيساوي الفي ان ماينس الفي جي اس. يبقى بيحصل شيفتنج في الحقيقه للانبوت سيجنال، شيفتنج بمقدار ايه؟ بمقدار الفي جي اس بتاعي. فلو جيت ارسم بالشكل ده مثلا ادي الفي ان اهو، الاول الفي ان لو هي اصغر من الفي ثريشولد اصلا الفي اوت اصلا بزيرو. لما الترانزستور يترن اون هيبدا الايه؟ الفي اوت يفولو الايه؟ يفولو الفي انبوت، بس في شيفت بقى ما بينهم. الشيفت ده كده اهو هيبقى مقداره ايه؟ مقداره الفي جي اس بتاعتي. ونتيجه ان الفي جي اس دي برضه بتتغير، ما هياش ثابته، او لو انا مثبت الكرنت هتبقى رفلي ثابته، بس هي فيها شويه برضه تغيير. شويه التغيير ده هيخلي الشيفتر بتاعي ما هواش ايديال في الحقيقه، هيخلي الشيفتر بتاعي برضه في ايه؟ في سام سورت اوف ايرور. خد بالك ان هنا بعمل داون شيفتنج، يعني الفي ان بطرح منه ايه؟ بطرح منه قيمه، بشفته لتحت. يعني لو انا افترضت ان الفي ان بتاعي وليكن جيت ارسمه مع التايم مثلا، تعال نرسم بقى رسمه مع التايم اهو. هاجي هنا احط التايم دومين على الاكس اكسس، وانا قلت لك ان الانبوت فولتج بتاعي هو الشكل ده كده اهو، ده كده الفي ان بتاعي. قلت لك ارسم لي الفي اوت، هتقول لي الفي اوت بيفولو الفي ان، بس بيفولو الفي ان مع ايه؟ مع شيفت، مع دي سي شيفت. الدي سي شيفت ده مقداره قد ايه؟ مقداره الفي جي اس،
يبقى انا كده عملت شيفتنج داون. شيفتنج داون ان انا طرحت من الفي انبوت بتاعي الايه؟ الفي جي اس. طب لو عايز اعمل شيفتنج اب اعملها ازاي؟ اعمل كده بوز وفكر في الاجابه. طبعا الاجابه هي استعمل بيموس. موضوع بسيط خالص. استعمل بيموس ازاي؟ هو ينفع بيموس يشتغل كوماند لين؟ ينفع طبعا. ايه المشكله؟ كل اللي احنا شرحناه في المحاضره ده من اولها على ان موس هو بالظبط يسري على ايه؟ يسري على البيموس. بس خد بالك من الاشارات، ودايما الكرنت في اتجاه الفولت في اتجاه السهم ورايح دماغك. خلص الموضوع. طب تعالى نرسم كده البيموس. ادي البيموس اهو. اعمل ايه عشان البيموس ده شغاله كوماند لين؟ او حاجه عند الانبوت واحط الايه؟ عند الجيت واحط الانبوت، واروح عند السورس بتاعي واخد الاوتبوت. اهو الاوتبوت من عند الايه؟ من عند السورس. واوصل الدرين بالايه؟ بالجراوند، واحط لي هنا كارنت سورس عشان تعمل ايه؟ عشان تعمل البايسنج. فين الفي جي اس؟ في اتجاه السهم. يعني ادي الفي جي اس بتاعي اهو، في جي اس وخد موديولس عشان تريح دماغك. مين الكبير بقى دلوقتي لما تعمل الكي في ال؟ الفي اوت بيساوي الفي جي اس ابسوليوت فاليو بلس الفي ال. يبقى كده هيحصل شيفتنج ايه؟ يبقى كده هيحصل شيفتنج اب. فممكن استعمل الكوماند رين عشان اعمل ليفل شيفتر اب اور داون. ميزه البي موس بقى زي ما قلنا ان انا ممكن اوصل بقى الايه؟ ممكن اوصل السورس بالبادي عشان الغي البادي افكت. وبكده بنكون وصلنا لنهايه محاضره البيزك امبليفاير ستيجز. اتمنى ان انتم تذاكروها كويس، تتقنوها كويس، تعملوا براكتسنج عليها كتير، وتحلوا حاجات كتير عشان تبقى فاهم كل الكونسبتس اللي فيها بعمق. هتفيدك جدا في طوال الكورس بتاعنا. بشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.